اشهر بطل في لاباس، نستقبله كريم الغربي. ميرسي، يعطيكم الصحة، ميرسي. أنا في السنين اللي قعدتهم بطال اكتشفت حاجة، اكتشفت اللي احنا التوانسة ممثلين، ويا خويا ايش نقدوه. مثلا واحد باش يمشي يعمل entretien تاع خدمة، يعملهم الكل حاسيلو، يجي المولا الشركة: السلام عليكم خي، سمعت بكم تحبوا على عساس، نا راني ما نرقدش، عمري ما رقدت، معروفين احنا العيلة متاعنا عمرها ما رقدت. جدي الله يرحمه رقد مرة بركة في حياته، ذيك اللي مات فيها وتوفى، رانا ما نرقدوش. يا ودي حطوا لي المنوم في ال jus، رقدت من بعد 10 ايام ما نرقدش. بومه اكثر شيء، بومه ساهره بجنبي، البومه تكبي تحب ترقد ونا عينيا محلولة كلوس. ساقي عمرها ما رقدت. خدموني خي خدموني. من بعد ما يدخل يخدم ويترسم اموره تولي واضحة. الشخير نتاعو يبدا يعس على شركة في جبل الجلود، الشخير نتاعو تسمعه في الزهروني. يجي مولا الشركة، يجي مولا الشركة، يقوم عادي، اخي مش قلت لي ما ترقدش؟ شنو ما نرقدش؟ مشني بشرني فريجيديرني ما نرقدش؟ تي هو الفريجيدير، الفريجيدير ساعات تحل وتلقاها ظلام، شنو ما نرقدش؟ تي ما قلت لي انت بومه ولا شنو رقدت وانت ما رقدتش؟ إيه نكذب ما نكذبش؟ ما نكذبش نا بري بعد من قدامي، خلينا نرجع نرقد، نغمض العين هذه والعين هذه ونرقد، نرجع نرقد، ديما راقد. وفما حاجة اخرى، التوانسة كي يجيو باش يتسلفوا فلوس يبداو يتيتموا ويسخفوا على الاخر، يكلم صاحبه، يكلم بري زعما، يكلم بري، ها بري خويا العزيز، بري صار فيا، بري خوك انا، بري صار فيا، بري ما عندي الوالدة والوالد مرضى الوالدة والوالد يا بري، ولدي منتصر 4 سنين بري، تعرف منتصر واخر عليه تركتور الزبله يا خويا، اي ما عندكش 100 دينار بري راس الشر عايش خويا. من بعد ما ياخذ فلوس، الو شكون معايا؟ بري جابوني هذا يا ودي، انا خذيت ما عندك فلوس، انا قلت لك ولدي وخر عليه تراكتور الزبله، يا اخي قطوس تركي هو شو وخر عليه تراكتور الزبله، وقتاش يا ولدي؟ يا ولدي صلي على النبي، ما عادش تحكي لك هذه عمرها ما صارت يا ولدي. شبيك؟ بابا قلت لك مريض يا ولدي، بابا كل صباح يعمل 100 بومبا، قال له مريض. امي قيدتها في الصاله ترانا جمباز يا ولدي صلي على النبي، وين الفلسه الحمراء؟ هيا يا عجبكش زاد. وفما حاجة اخرى، اكل يحب يجيبها يحكي بالطلياني، يجي العباد كي اصحابه ولاد حومته يجيبها عاش في ايطاليا يحب يحكي ايطالياني، يبداو هما قاعدين ويبدا يكذب عليهم، وروسكم يا رجال يقسم بالله يا رجال، يا البالانس تخلي القلب البحر، وصلنا للامبادوز، دوما دخلنا الميلانو خويا العزيز فهمني، جاتنا squadra azzurra italiana ذي فرقه مكافحة الارهاب نتاع ايطاليا، جاني قال لي خويا una storia importante، معناها مدوا اوراقكم، مديت له انا اوراقي فهمتني، ثبت في الاوراق، ثبت بعد كاسيسير ال terminato partita sul Rai Uno، معناها راك انت حارق، خزرت له عادي انا اخويا، خزرت له عادي انا ما عجبتنيش، قلت له lasciatemi cantare خويا راني مشني حارق، بقى يثبت هو، قلت له Lavazza، كي قلت له Lavazza عطاني الاوراق وجوي باهي. تسمع انت ال discours تقول خلات، والبالانسي تقلب بهم في قرقنا، ما تخلش حتى même pas وصل، même pas وصل لها ثاني. وفما اكل ديما مراة تولد واحد يهز معاه مرته باش يمشي يطلع على المراة اللي ولدت، ديما يحسسها اللي الطفل اللي جابته ازين طفل في العالم. واه تبارك الله تبارك الله خمسة محلاه كوشو كوشو ما بنو قاوري طفل عينيه شهل طالع لامه امان، وهو في قلبه ملا تمسيح جابته، ملا تمسيح وتفرج يتفرج خشمه تقول قمصات، اقسم بالله نهبط عليه بمرفق نفور له جداقه ونركح في امه بالمشتى يعني. وفما حاجة اخرى، فما شكون تلقاه مثال الطفلة تمشي مع صاحبها للقهوة قمة في ال finesse، انت رايح فين وتبدا هكا place كالوب قدامه وتبقى تقول له عزيزي شنو برشا برشا عزيزي امان، علاش هبط هذا الكل امان عزيزي، تبدا تشد الفرقيته والسكينة وتعمل لك، يمشي هو للتواليت تقلب هكا سكالوب تجبد دبوزه رايب تقلبها كريرو وتبدا كالرايب لهنا. وفما شكون يتقلب بالوقت. geste تقلب ويبدا يكون رومانسي محلاه، فهمتني؟ يبدا يحكي معاها، فهمتني؟ يقول لها عزيزتي انا راني نقدر المراة، المراة هي كل شيء، المراة هي امي، وتعمل هكا هي وتهبط كوكتيل غالي، المراة هي امي، هي امك، هي ام امك، شمهبطك في امه هذايا، شمهبطك في امه ب 3000 هذاك. وفما حاجة اخرى ديما les étudiants يعرفوها، ديما les étudiants كي باش يمشي يكري دار، l'étudiant يمشي يكري دار يولي ملايكة على وجه الارض، يمشي لمولى الدار، فهمتني؟ اول نهار السلام عليكم، انا محمود نقرا maths، زميلي رياض يقرا architecture، رانا ما عندناش المشي والجاي في الدار، رانا عاقلين. محمود يموت على القصص، قبل نرقد من 7 متاع العشية يقرا قصة محمود الاميرة النايمه مرة سندريلا ويرقد، الحس ما عندناش. يجي هما بيدهم نهار السبت تلقاهم وقالت لي تصبح على خير، قال شو بك طلع ليل بك وعلى الهادي وعلى نهى اشتح لا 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 يا لا لا ويشتح. يجيهم مولا الدار، وش بيك؟ يقول له وش بيك انت كل مرة خارج لينا مولا الدار؟ اخي بطمان، انت بطمان كل يوم تخرج لين بعد نص الليل دافع كروية ني كاري جامع الفاتح ني عطيك الضمد رجع لي الضمد، مشني خارج مشني خارج اطلب الحاكم، مشني خارج اطلب الحاكم، مشني خارج والله لاني خارج، مشني خارج مشني خارج للصباح، مشني خارج وانا قاعدين مشني خارج. تحية لكريم الغربي. مشني خارج.